اخرى هذيك حتى هي راه خصو العنف هذاك من ال départ. انا تنقول الشيفور مثلا طلع واحد سالتين جوج دري ولا جوج ولا واحد طلع من اللور، الاخر الشيفور قال لها جي تخلص، ما بغاش الشيفور. اش كيدير؟ كيدير frein à main، تيقول لها جي تخلص ولا ما نزيدوش، باش المواطنين يتحركوا يعاونوه. في هذه الحالة ملي كتقول لي نزل اخويا وكيبدا يسب ولا كيدير شي حاجة ولا كيدفعك ولا كيضرب لك يدك، تعامل معاه طبقا للمادة 76 وتقديمه الى اقرب ضابط للشرطة القضائيه، ومن حقك انك تكتفه. حاجة اخرى سي سعدون اللي كيهضروا عليها المغاربة بزاف، مثلا طلعوا المراقبين للطوبيس ياك، طلعوا شدوا مثلا 10 ديال السليتيه، 10 سالتين، جابوهم للدار الحمراء، وهادشي حضرنا ليه ما مرة ما جوج. جابوهم للشرطه. كيجيبوهم. شي مخفر شرطه. كيجيبوهم. لا، نهضروا على هذه القضية بعدا اللي حضرت لها انايا. جابوا طوبيس عامر. المخفر شرطه. قدام الدار الحمراء اللي هي المنطقة الامنية ديال الحي الحسني، بقاو شادين دوك الدراري اللي ما خلصوش، بقاو حابسينهم لداخل في الطوبيس. ما هبطوهمش، دخلوهم لعند البوليس. بقاو شادينهم لداخل. وكيقول لهم طلع راه 1000 ريال. واش عندهم الحق يبقاو شادينك في الطوبيس وما يهبطوكش حيت ملي للبوليس؟ كتوقف قدام ولا كتقرب لشي مخفر راه كتسنى.